تمام تمام اقعد بس بعد اذنك بس 3 دقايق هجيب لك بس الفلوس بقيته خلاص مش انجز بس بابا بابا تعالى بعد اذنك والنبي عايز منك حاجه بس سريعه ست ست ايه ده ايهاب ايهاب مين ده ايهاب الكلب كلب ده غلبان قوي والله ايه ده بقى يا عم بقى ايه يا عم بقى ده في ايه يا بابا ايه يا عم انت بتعمله فيا ده يا عم والله غلبان انت يا عم انا غلبان ارجع ورا كده طب تعالى يا عم لا تعالى بص يا عم ارجع ورا بقول لك ارجع ورا بالكلب ده ارجع ورا تعالى بص يا عم ارجع ورا بالكلب ابوس ايد امك ارجع ورا بيه كده حاضر يا بابا تعالى يا ابني تعالى يا ناقصه تعال تعال اه ده خلاص بقى لحقت الحيوان هم قطط وانت كلاب وده جايبه ايه ده بقى تعمل بيه ايه ده حراسه حراسه لمين حراسه لمين من اي حد الله يكرمك بس هات 1500 عشان اديها ايه ايه 1000 ايه يا اخويا 1500 معلش اه تقعد يا سيزر معلش ارجع ورا طيب معلش 1500 ما تضايقوش طب ارجع ورا 1500 ما تضيعوش وقته ده طب ارجع ورا يا محمد والله اهو ارجع ورا انا واقف عشان الناس تعالى يا سيزر تعالى يا سيزو تعالى يا حبيبي يا هوبا تعالى اه 1500 ما تضايقش يا عمو ده اللي بيسمع بس بس خدني يا محمد بس اه انت هتعدد بالكلب هتجيب 1500 ولا تسيبه ورقم التراب يا سيدي 1500 هتجيب كده زياده محمد يا ابن الكلب يا عرس يا ابن الكلب يا عرس وحياة امي افرجك وحياة امي ده عندنا بفرجك اقعد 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 1500 راجل عايز يمشي 1500 ايه يا ابن الكلب انت جايب كلب انت بتهاجم عليا بيه بتهاجم عليا بالكلب طب ماشي هسيبه هسيبه ورب العزه سيبه والله يا محمد افرجك مفيش طرد من البيت والله افرجك مفيش طرد من البيت مفيش طرد من البيت اه ماشي وفي ماشي اداني كل اسبوع مش هينفع هينفعني يعني انت كده راجل روح سلم على عمه يا ابن الكلب يا عرس يا ابن الكلب خلاص خلاص والله ما قصدي فراك يا محمد والله ما قصدي طب والله حبك طب والله عارف الباص دي حبك يا ابني حوار بالكلب ده والله سلم عليه وامشي امسك يا عم كلبك لو سمحت يا استاذ خلاص يا استاذ خلاص خلاص يا استاذ خلاص حسابك عندي انا حسابك عندي يا اخويا وحياة امي لا فرقك وحياة امي لا فرقك يا محمد خلاص امسك يا باشا خلاص تعالى امسك تعالى امسك